يا هلا بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. طبعا اليوم يا شباب اراقب اخوي الصغير. طبعا هسه انا وياه بنفس السيرفر. طبعا شوفوا وين هو. هذا هو، هذا اللي شوفوا مكتوب عليه صديق. هسه انا راح اراقبه واشوف شنو ايش جاي يسوي map البيوت، شنو يعني يشتغل، يسوي اشياء غير، يعني تابع المقطع. وهذا هو، لقيته قاعد ويا هاي البنية. دقيقة اصغر سكني، خلنا اصغره واروح منه منه، بس كون ما يشوفني. خلينا نشوف ايش جاي يسوي. قاعد يكتب راح نبقى بالشارع. شنو جاي يكتب لها؟ هاي هي البنية اللي وياه. حدورنا من هاي الصراحة، اسوي روحي هيجي يعني عاور. شوف ركز ركز، شوف لا ان شاء الله نشوف ولد زين. تروح لك البيت شي زين ما لحقني. انا عبالي عرفني وقال لهم لازم ندور ولد، كمل مراقبة. شوفوا يا شباب، بس هو حاليا يسوي روحه مشرد، يعني ما عنده بيت. هالغباء يعني غباء براسك ما بيلي. بس دقيقة شباب، نصيت الصوت لان كلش عالي. هسه شوفوا بعده بنفس المكان، بس لا راحوا. دقيقة، هاي زوجته لو منو هاي؟ والله ما ادري بيه. اسوي روحي عابر هيك بالسكوتر هذا. لا شوفني، شوف ما شوفني. دقيقة خلينا ندخل المستشفى وراقبهم. شوفوا شو يكتب منه بالشات. لا ان شاء الله نشوف ولد زين. تعاي غدير. منو هاي غدير؟ انا لك، انا لك. منو غدير هاي؟ دقيقة شوف هيجي هيجي. شنو مشردين؟ ترى بيوت مجانية، لا صارون اغبياء شباب. طبعا هو هسه بالغرفة الثانية هناك، يعني بغرفتنا بالبيت. بس جاي تحكي وياه وحدة. خلينا نشوفها. بابا انا شنو كتبت له؟ بابا انا شوي واجيك. احا اوك اوك، غير يقعد سبورتي. ايش جاي يكتب لها؟ اوك شكرا. شنو شكرا؟ شكرا. ايش قال لها شكرا؟ طفلوس طفلوس. يا الله شوفوا مسوي روحه فقير، ولك سيارة مجانية وبيت مجاني، مسوي روحه فقير على شنو؟ هذا أجنبي الحكي وياه. شنو هاي السيارة؟ نخمطها. هسه على الفيديو على السيارة اللي على أخوي جاي يحكي وياها. طبعا قال لها تعاي تعالي نفتر شوي منها سكوتر. شوف شوف شوف، عائلة فقيرة. واو شو هسه عائلة، خلي ناخذ بيت. استوكم فقراء صرتوا أغنياء. اتوقع من هذا اللي طاهم الفلوس. نفتر هنا نسوي روحنا عاديين. شوف شوف ايش جاي يسوي هسه. يقول لهم شنو من هاي؟ نشوف ايش جاي يسوي هسه. هو نلحقه. من عنده منه. والله ما ادري، وقف ولا ادري ايش المشكلة. بابا، هذا السرفرف شيء سرفرف اكلي اكي اكلي طيز فيك. هسه شو اسوي انا؟ لا اقدر اتخفي لا شيء، يعني هذا يركز بأدق التفاصيل. اخوي اكتب لها ما ادري. لا، اكو عربي بس قليل. شنو هاي؟ وين نزلت انا؟ راح اطيح. لا، زين. لا، اكو عربي بس قليل. نشوف شنو بعد راح يكتب لها هذا. بس لا متزوج هي. وين راحوا؟ وين راحوا ذول؟ اتوقع قبل، والله ولا ادري وين راحوا ذولي. اتوقع خذها بيت، خلينا نشوف. طبعا شباب، هسه سوى روحه ودق انصاب هو. شوف ايش كاتب. لا، اخ مستشفى بنتي. خل نروح للمستشفى، خلينا سيارة، دراجة، اي شي، خلينا خل روح. خرب، سوينا حادث زعاطيط احنا ما يباي. وخر، خلينا نشوف الحادث صار له. شوف هنا، هنا هو هنا ايش كتب؟ ايش كتب؟ كتب شي. اخ، شنو اخ؟ شنو اخ؟ والله هو هنا. لا، مو هنا، هنا مو هنا. راح اسوي شي مو طبيعي. دقيقة شباب، سويت نفسي دكتور، نشوفه يجي لو لا. اذا ما اجى نفتر، يعني نشوفه وين يروح. الدكتور القزم هذا هو. شوفه وين وصل. انتي زينة زينة زينة، ما جاي اعرفك احكي. وين راح هسه؟ شنو سوى؟ حادث، انصاب، اندعم، غير نفتهم وينه، وين راح؟ الله، اسعاف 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 اسعاف. اي، شيل شيل شيل، انا اسوق المستشفى وشوف ايش راح يصير. خلينا نركض، اركض اركض شباب. طبعا اتوقع راح انكشف. راح اسوي طريقة اسطورية، راح اسوي مقلب. مقلب راح يكون اني hacker hacker. خلينا نسوي ال skin وارجع. طبعا شباب، سويت ال skin وراح اقول له شنو يعني الاسامي مال اهله، بس ما يكشف. وينه؟ هذا هو. اح، غير تكبر skin ك. طبعا شباب، ذاك هو، راح اسوي بيه مقلب. صار مشفر. انا هاكر، هيك نكتبها. اعرف كل شيء بحياتك. خليه يشوف. والله عبالي بالذات مالته. ما اريد اتقرب عليه، لا يدوس علي وتطلع لي صورته، تطلع له صورتي. يلا بنشوف شنو بنشوف. دقيقة، راح اسوي اكتب له انت عمرك 9 سنوات. انت عمرك 9 سنوات. هاي انت عمرك 9 سنوات. هنشوف قول الحقيقة لو لا. يا ولد، هي وانت عمرك 9 سنوات، تفتهم لو لا؟ وانت من العراق، وانت من العراق. وانت راح اقول له اسم امي وابوي. اسم لا. شنو بكيفك؟ هو خطأ بكيفك. شنو بعد اقول له؟ راح اقول له انه انت عندك 87 مشترك على اليوتيوب. انت عندك 87 مشترك باليوتيوب. هاي وينك؟ وينك؟ تعال يا لهوي. لا، ما اريد ادوسها، ما اريد ادوسها. انت اخو عرفني، عرفني شباب. جي جي جي. يا ابوي، هذا هو. والله قلت لك انت اخوي. عرفني طبعا شباب، كضني، كشفني، خرب المقلب. لا تنسونا باللايك والاشتراك، مع السلامة.